السلام عليكم، ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير وبكامل الصحة والسعادة يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة نسألك بها شفاعة يا رب العالمين. حبيباتي، صباحكم زي الفل، صباحكم رضا من رب العالمين. النهاردة ان شاء الله فيديو روتين مع بعض زي ما احنا تعودنا خلاص. روتين كده خفيف وبرضو على السريع، وفي نفس الوقت انجزت الحاجات اللي انا مرتباها ليومي او مخططاها. يعني هعمل ايه النهارده؟ يعني ان شاء الله باذن الله هنخلص كده مع بعض كل حاجه قبل الساعه 2، لان عندي ميعاد عند دكتور الاسنان. ادعولي بجد، لان انا الفتره دي يعني ربنا يعلم والله العظيم انا بصور بالعافيه بالعافيه بجد، لاني يعني بصوا مش عايزه اقول لكم جبت اخري. عيادة صعبة جدا وشغل الأسنان بيبقى صعب جدا، بس للأسف أنا مضطرة إني أحشي. بعمل حشو عصب، مضطرة لكده يعني. بس زي ما انتم شايفين كده عملت كوفي ميكس. انا بحط الكوفي ميكس والسكر وبحط عليه اللبن شوية صغيرين جدا زي ما انتم شايفين كده علشان اعرف اشربه، لان انا ماليش في اللبن خالص. بعد كده بنزل بقى بالمية من الكتل. بصراحة بيبقى تحسوه بيبقى كريمي كده شوية، بيبقى بصراحة حلو جدا. اول حاجة بقى هعملها، طبعا انا عملت بصراحة الستراير قبل التصوير. وغسلت الحمام برضو. يعني في حاجات كتير بصراحة ممكن اصحى كده اعملها على طول. وبعد كده بقى افكر ان كنت هصور ولا لا. لا، بس لما بكون مرتبة ان انا هصور من بالليل بحب ان انا ارتب يومي كده معاكم. انما بما اني خلاص بدأت يعني ببدأ برضو معاكم يعني من عند ما انا واقفة. بس برضو بشجعكم واقول لكم ان انا برضو عملت كذا وكذا علشان نتشجع مع بعض مش اكتر. جوزي كان جايب الجبنة دي جبنة قريش. انا بلبس كيس كده وانا بعبيها في الاكياس علشان انا ماليش فيها خالص، فعلشان اعملها برضو بنفسي كده. بحطها كده في اكياس وبحطها في الفريزر. بس للاسف انا ما كانش عندي اكياس كتير، فحطيت يعني الكيس على قد مرتين. بكسرها كده وبطلع منها ما شاء الله زي الفل بجد. والله العظيم ان انتي تحطي الجبنة القريش في الفريزر نعمة كبيرة قوي قوي قوي، من اول فتفوتة لاخر فتفوتة بتعرفي تحافظي عليها كويس. وان انتي مفيش بقى حاجة تصفر منك ولا تبوظ ولا حاجة وتترمي، حرام. لازم نحافظ على حاجتنا كويس جدا جدا جدا. زي ما انتم شايفين انا لسه بشرب الكوفي ميكس علشان انا بشرب الحاجة الفترة دي فترة. مش بشرب حاجة سخنة ولا ساقعة، حتى المية علشان سناني وكده. فطبعا خدت معايا وقت طويل كده. زي ما هعمل النهارده بقى للغدا، يعني احلى غدا في الدنيا بحالها محدش بيختلف عليه، كل الناس بتحبه. هعمل فطير مشلتت، بس طبعا انا مهما اطلع للسما مش هعمله زي بتاعك يا ماما. انا بقى بقول لها اهو عشان هي لما هتشوف الفيديو هتقول لي بقى انتي هتجيب الفطير بتاعك جنب بتاعي. لا طبعا هو فطير ماما لا يعلى عليه ومعروف ومشهور وكل حاجة. بس انا هعمله بقى يعني على قد بقى كده، على رخامة مطبخي ان شاء الله باذن الله يطلع زي الفل. معايا هنا كيلو وربع دقيق، هحط عليه يعني معلقة ملح، هحط عليه حوالي 3 معالق سكر، ومية دافية بقى معايا للعجن.
زي ما انتم شايفين حبايب قلبي اهوت بعجن في الفطير. عجينة الفطير لازم تكون ناعمة جدا جدا جدا، ما ينفعش ان هي تتعجن كده اي عجن وخلاص. لا، لازم تتعجن كويس قوي قوي قوي. يعني بصوا، اعجنوا براحتكم فيها علشان تديكوا عرق، وكمان تبقى ناعمة قوي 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 اكنها كده معجونة بعجان. يعني هتشوفوا معايا دلوقتي ان شاء الله هي هتبقى ناعمة قد ايه، وفي نفس الوقت تكون طرية ومش بتلزق في الايد. يعني هي دلوقتي بتلزق في ايدي اهيت، بس هو ده القوام المظبوط وهتشوفوها معايا دلوقتي. بصوا، افضل حاجة بقى للعجن ان انت كده تنزلي العجينة بتاعتك من الطبق وتشتغلي على الرخامة، هتطلع معاكي عجينة ناجحة جدا جدا. بصوا بتلزق، بس هي مش هتحتاج دقيق تاني ولا اي حاجة، وهتشوفوا دلوقتي. اهو كده حبايب قلبي. بعد ما سبت العجينة ترتاح شوية، شوية دول حوالي ربع ساعة. بقيت معايا بقى عجينة طرية كده، وتحسوها بقى في ايدك كده ان هي سهلة التشكيل. هتعرفيها لما تمسكيها في ايدك اذا كانت بقى ليها عرق جامد لسه وهتقعد تلم منك، ولا بقت تمام. هي كده تمام معايا. المهم جبت طبق فيه زيت علشان انا هقطع بزيت. وبدأت ان انا اقطع بقى كده لكرات صغيرة جدا. يعني على حسب بقى ما انت عايزه حجم الفطيره، انا مش عايزاها كبير قوي. فهعمل بقى ايه، كرات صغيره قوي. هي حتى باينه في التصوير ان هي كمان كبيره، لا هي كانت اصغر من كده. وبرضو بعد ما اقطعها هسيبها ترتاح. طيب هقطعها ازاي؟ انا هقطع مثلا، انا العجينه اللي قدامي دي انا هعملهم 3 فطيرات مثلا. المهم ان انا هبدأ ان انا اقطع كرات صغيرة جدا جدا جدا، وهبدأ ان انا اعمل 3 كرات. الواحدة اكبر من دي شوية، و3 تانيين اكبر من اللي انا هعملها. بس هي العجينة دي عملت لي 2، وانا رجعت عجنت واحدة تاني.
دلوقتي كده حبايب قلبي، بعد ما العجينة بقى ارتاحت معايا وبقت سهلة جدا في التشكيل، ما شاء الله، يعني بعرفها كده بإيدي. طبعا جبت الزبدة، سيحتها وحطيتها على القشطة لأن القشطة كانت طالعة من الفريزر. بصوا، أنا عاملة الفطير ده بدون ترتيب خالص، يعني أنا كنت هعمل اي معجنات للغدا بقى وخلاص كده، حاجة على السريع علشان انا مش فاضية، او بيتزا او اي حاجة من الحاجات دي. المهم بفتح كده الفريزر صدفة يعني علشان اطلع كيس الجبنة. لقيت ان في علبة فيها قشطة في الفريزر، والله كنت ناسياها جدا. فقلت ايه، اطلعها بقى واعمل فطير وكده. طيب وميعاد الدكتور، يعني قلت لهم ان شاء الله باذن الله هخلص قبل الميعاد، وده بالفعل اللي حصل. يعني ايه، عملته على السريع وبجد كان تحفة. زي ما انتم شايفين كده، انا فردت اول واحدة خالص خالص في الفطير. دي اللي هي اكبر واحدة اهو، فردتها كده على جناب الصينية زي ما انتم شايفين. دي لاول يعني، لو انتي اول مرة هتعملي فطير اعملي بالطريقة دي، يعني دي طريقة يعتبر يعني للمبتدئين في الفطير. بدأت بقى دلوقتي ان انا افرد بقى في الصغيرين اللي انا كنت مقطعاهم معاكم. بصوا، حاجة مهمة جدا جدا لازم تاخدوا بالكم منها. سيبوا النص زي ما هو، يعني انا فردتها اهو، مش هجيب ايدي خالص على النص بتاعها علشان يفضل متماسك اكتر. انما الحروف انا عايزاها ارق بكتير قوي، علشان كل ما كانت الحروف ارق كل ما بقت احلى، انما العكس بيبقى مش حلو خالص. حطيت كده زبدة على الواحدة الكبيرة، وبعد كده بدأت ان انا احط بقى هوت الرقات. ما بين كل راق وراق، او كل طبقة وطبقة، او ما بين كل واحدة وواحدة، قلتها لكم اهوت بكل اللغات. هحط زبدة، اللي هي الزبدة على القشطة، يعني اللي انا حطاها في العلبة دي. طبعا ماما ما شاء الله لا قوة الا بالله، ربنا يديها الصحة والعافية، بتعمل الفطيرة الواحدة 23 واحدة من دي. بجد والله العظيم ربنا يديها الصحة. هي طبعا لما تشوف الفيديو برضو هتزعل، هتقولي طب انت كنت قلتيلي وانا كنت عملتلك اللي انت عايزاه. بس بقى ايه، هي اصلا الفترة دي مش مشغولة وكده. مشغولة. مشغولة جدا الفترة دي، فما حبيتش بصراحة يعني ان انا ايه، اتعبها معايا يعني وايه وعطلها. انا عملت الفطيرة الواحدة 15 واحدة من دي، كان حلو جدا برضو. بصوا كده حبايب قلبي، انا اسفة جدا جدا لان المقطع اللي هو ما بين ده واللي قبله هو كان اهم مقطع في الفيديو. بس ان شاء الله باذن الله هعمله لكم مره بالتفصيل، بحيث ان انتوا تستفادوا اكتر. جبت بقى الصينيه الكبيره دي علشان انقل فيها الفطرايه، علشان حسيتها تبقى كبيره على الصينيه، فهنا افردها براحتي. بصوا حبايب قلبي، انا الجناب اللي هي كانت على الصينيه انا قفلت بيها الايه الوش بتاع الفطيره، يعني لميتها كده على على الرقات بقى كده فتقفلت، بقت يعني شبه السره كده. وجبت واحده تانية بقى اللي هي الاصغر منها، وبدات ان انا افردها، وبعد كده قمت جايه مقفله بيها الفطرايه ومن فوق، يعني يعتبر بالعكس علشان اقفل وش الفطيره زي ما انتوا شفتوا بالشكل ده. فدلوقتي بقى بدأت ان انا افردها.
حابة بقى رقيق قوي، حابة يعني سميك شوية، اللي انتي عايزاه اعمليه. طبعا انا مسخنة الفرن، هدخلها بقى على طول على الفرن دلوقتي. وهسيب لكم ان شاء الله بقى الصور بتاعته في اخر الفيديو. دخلت بقى الفطير الفرن الحمد لله. ودلوقتي بقى هبدأ ان انا اغسل الرخامة. لان كنت سألت مرة، يعني لو انتي مثلا عملتي عليها معجنات اي حاجة بتنضفيها ازاي؟ عادي جدا بأي سبونشة، وبتبدأي بقى تعيشي مع نفسك وتدعكي براحتك. ما تخافيش، مش هيحصل لها اي حاجة، بس ايه اللي هو تخففي ايدك كده وعلى السريع. الكاتل برضو كان حصل طرطشة كده عليه، فهشيله برضو ايه، اغسله من بره كده وعلى السريع، وبقى زي الفل. طبعا انا كنت جبت مناديل مطبخ ومسحتها كده الاول مرتين، علشان الدهون ما تبوظش برضو الرغوة، يعني ايه تفضل برضو كده ترغي لما اجي اغسلها. طبعا ما فيش يوم من غير غسيل، شوية حاجات كده من بتوع ولادي فشغلت عليهم. وده حبايب قلبي الفطير، بس انا كنت غطيته علشان ايه يرد كده ويبقى طري كده تاني. ما ينفعش ان هو يتساب مكشوف بصراحة. ما شاء الله لا قوة الا بالله، كان زي العسل زي ما انتم شايفين اهو. شايفين الجمال؟ بجد تحفة. اتمنى يا رب تكونوا شفتوا الفيديو لحد هنا يعني، وما تنسوش تعملوا لي لايك. بصوا انا لما بكون رايحة عند دكتور الأسنان طبعا أنا بتأخر جدا، لأني بعمل كذا حاجة. المهم فبسيب لهم بقى الغدا، وببقى مجهزة لهم كل حاجة وهم بقى يتغدوا براحتهم. اهو شايفين بقى الجمال؟ بجد مش قادرة أكمل اللي كنت بقوله. ما شاء الله زي العسل. بس كده حبيبات قلبي، هيكون الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم وتكونوا كمان استفدتوا. لو عجبكم ما تنسونيش بلايك وكومنت حلو كده تفرحوني بيه. مع ألف سلامة.